السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير يا رب العالمين. هذا c'est le quatrième تاع السيكا ان شاء الله ولا كتب ربي. Toujours تبيته تاعنا في ال ré، وعلاه؟ Parce que السيكا تاعنا لعبناه على ال mi pour simplifier les choses. Donc premier rendez-vous من ال ré ونبقاو في ال ré، راح نطلعوا على ال mi وال fa. À un moment donné راح نستعملوا ال ré dièse، vous allez voir comment ça va sonner. Donc ré طلع لل fa، mi، fa، ré، ré dièse، ré، يخرج لكم هكذا. Premier rendez-vous هاو ال ré ديالنا. Deuxième rendez-vous من ال ré نروحو لل do. Do. Troisième rendez-vous من ال do نروحو لل si. Quatrième rendez-vous تاعنا نروحو من ال si نعاودو نولو ال ré. Ça va servir d'un rendez-vous، au même temps ça va servir تاع تبييتا، نعاودو نبيتو. ونغلقوه الرياله ديالو. هذا واش فيه خاوتي، ساهل ماهل ال quatrième تاع السيكا. دوك نسي نلعبو لكم d'une méthode un petit peu زعما شغل développée، هي راح غير نخبش، راح غير donc نزيدو شويه les épices كدا وتشوفوا كيفاش يخرج.